कारी सईदुल्लाह सईद हाफिज़हुल्लाह पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी जमात के ऊपर अल्लाह का एहसान है। ऐसे कारी अब्दुल सलाम अजीज़ी हाफिज़हुल्लाह उनका नाम भी लिखा होता है। ऐसे और भी जो शयूख हैं, अल्लाह ताला कारी सईदुल्लाह सईद हाफिज़हुल्लाह इनकी ज़िंदगी के अंदर बरकत अता फरमाए। अब मैं कुरान मजीद की तिलावत के लिए दावत देता हूँ कारी सईदुल्लाह सईद हाफिज़हुल्लाह कि वो तशरीफ़ लाएँ और हमारे कुलूब व अज़हान को कुरान मजीद की तिलावत से मुअत्तर फरमाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى طبتم فادخلوها
وقالوا الحمد لله الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب
العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها
قد أفلح من وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله